تفتكر ربنا خلقنا علشان نجري طول الوقت ولا علشان امتى نوقف وامتى نجري؟ احنا بقينا في زمن عبارة عن سرعة وضغط، واللي يهدي شوية يتقال عليه ان هو بني ادم فاشل، ان هو بني ادم كسول. بس الحقيقة انك انت المفروض تهدي شوية علشان ترجع تشحن نفسك من اول وجديد. ربنا بنفسه قال لك وجعلنا نومكم سباتا، يعني النوم مش عبارة عن كسل، النوم عبارة عن وسيلة بانك انت تريح فيها جسمك وعقلك من دوشة الحياة. وكمان ربنا قال لك وهو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه. معنى كلمة تسكنوا مش انك انت تنام، لا، بانك انت تطمئن وتهدى وترجع لنفسك وتفتكر بانك انت انسان مش آلة. احنا فعلا اتخلقنا في تعب وسعي، ولقد خلقنا الانسان في كبد. بس ربنا عمره ما قالك بانك انت تعيش حياتك كلها بانك انت تبقى تعبان ومتبهدل، لا، انك انت تسعى وفي نفس الوقت ترتاح، تعرف توازن ما بينهم. اللي بيرتاح هو اللي بيعرف يعيش ويعرف يكمل، اللي بيريح عقله هو اللي بيقدر يسمع الصوت الداخلي، الصوت اللي بيقول لك ارتاح، اهدى، ربنا معاك. الراحة مش عبارة عن ترفيه، الراحة عبارة عن عبادة بتمثل لك صورة تفكير وتأمل وسكون. خد لحظة كل يوم من يومك، من أيامك اللي عمالة تضيع في الدوشة والصداع اللي أنت فيه، واقعد فيها مع نفسك وارتاح علشان تعرف تلاقي نفسك من أول وجديد. الراحة مش عبارة عن كسل، الراحة عبارة عن حكمة. وافتكر دايما بأن ربنا علمنا إزاي نرتاح علشان نعرف نكمل.